ايش فيك واقف؟ اقعد. رد. لا عادي. أمي وبكلمها بعدين إن شاء الله. دير بالك ترى مو كل مرة في بعدين. أمي كانت قبل وايد تتصل علي وتقول إني بعدين بكلمها لين خلص الوقت راحت مني. الله يرحمها إن شاء الله ويجعلها في الجنة. اللهم آمين. قالوا لي إنك تبيني. إيه صح. اسمع يا طلال، أنا من أول ما جيت هني عرفت عنك شغلتين. الأولى إنك أنت ولد عمي، وهذه سخرية الغدر اللي أنا ما أقدر أغيرها. الثانية إنك مدير الموارد البشرية بالشركة، وهذه يمكن تتغير. شلون يعني؟ اللي أعرفه إن المدير لازم يكون قدوة حق الموظفين، أما لما أشوفه يسوي العكس وطاق كل شيء بالطوفة فهذه مشكلة، لأن إذا شافوه الموظفين راح يقلدونه، وعاد لما يقلدونه راح تخرب السالفة. وأنا أكثر شيء أكرهه بالدنيا إن أحد ما ينفذ أوامري. أوامر؟ صرت الحين تعطي أوامر يعني؟ طبعاً أنا المدير العام هني، يعني مديرك ومدير أخوك ومدير كل المدراء اللي بالشركة. بصراحة أساساً أنا ما أدري ليش عينوك أنت وأخوك هني، بس يعني نمشيها. أي شخص يكون يشتغل بالشركة لازم أشوف كفاءته والتزامه. يعني مو حلوة بحقك إن المدير العام يداوم قبلك، صح ولا مو صح يا ولد عمي؟ لو إنك تعتبرني ولد عمك صدق ما كان قلت هالخرابيط. لا لا يا طلال، أنت ولد عمي مستحيل أنسى هالشيء. الله يهداك شلون تقول كذي؟ أنت ولد عمي بالبيت، هني أنت موظف حالك حال غيرك، موظف مقصر بشغله ومتأخر. هالمرة بكتفي إني أنا أنبهك، المرة الجاية راح آخذ إجراء. أرجو إنك تلتزم بمواعيد الدوام الرسمي. هي أنت جايبني هنا علشان تهيني؟ وين الإهانة بالموضوع؟ هذه قوانين.